الدستور عندنا تابو، اوعى تفتح سيره الدستور. وياما ناس بيقولوا اذا بدك تغير الدستور بتوقع حرب اهليه. في عندنا هيدا الدستور خلص ما عندنا غيره، ممنوع نفكر بغيره. علم الدسترة لا يدرس في العالم العربي. في قانون دستوري، بس القانون الدستوري شيء وعلم الدسترة شيء. الرئيس الامريكي كان بيقدر يعمل اللي عمله لو في حكم صالح بفنزويلا؟ لا. بردا وسلاما المجتمع كله، لأن النظام القائم لا يمثل تمثيلا صحيحا للإرادة الشعبية. ما هو المشكلة؟ هذه الاصطفافات يا مع هول يا مع هول، يسمح لقوى قوى الاستكبار العالمي أن تتمادى. شو هو؟ هو إنه في دعسات ناقصة بالطرف الآخر أينما كان. في علم دسترة بدي أحترمه. ما هن إذا قبلوا بيكونوا عم بيغلطوا، ولما ما بيقبلوا بيكونوا عم بيغلطوا، سايقينها غلط بغلط من الأول للآخر. كل الأطياف اللبنانية في عنا علم، بدنا نحترم العلم. فوجئنا بمجموعات ثورية حماة الدستور، وبيرفعوا شعارات ثورتنا تحت سقف الدستور والدستور ممر إلزامي. هيدي نفست الثورة، مثل واحد جايب دولاب وبنشره. كرين برينتون بيقول لك ما بتكون الثورة إلا على أسس النظام. خطاب القسم، هن اللي بيعتبروا حالهم ناشطين سياسيين، خطاب القسم ولازم يطبق خطاب القسم، وعتبهم هلا انه ما طبق. ما هو المشكلة بخطاب القسم نفسه. لبنان وطن نهائي لجميع ابنائه، وبدنا دستور يأكد اننا امه لبنانية.